السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى على قناة الغد المشرق للشروحات. اليوم سوف نرى طريقة إنشاء علامة مائية على غلاف كتاب متكون مثلا من 10 صفحات، دائما على موقع كانفا. إذا بعد الدخول إلى الموقع نذهب إلى قسم البحث ونكتب مثلا غلاف كتاب. سوف يظهر معنا عدة تصميمات. نحن سوف نختار إنشاء غلاف فارغ، ثم نكبر التصميم قليلا هكذا 24%، ونذهب إلى قسم العناصر. بالنسبة للعلامة التجارية أو العلامة المائية التي سوف تدرجها سوف تكون من إنتاجك أو هي علامتك التجارية، سوف تكون في قسم التحميلات. تذهب إلى تحميل ذلك العنصر أو ذلك اللوغو أو الشعار لإدراجها هنا ثم الاشتغال عليه. ما نحن سوف نأخذه كمثال في قسم العناصر، نكتب شعار مثلا أو لوغو بهذه الطريقة، ونختار نذهب إلى قسم الفلتر ونختار المجاني منه على سبيل المثال، ثم ندرج أي شعار وليكن مثلا هذا أو هذا، أو نختار شيئا آخر مثلا هذا. قلنا بعد اختيارنا للعلامة المائية وليكن مثلا هذا هو شعار الذي سوف ندرجه في هذا الغلاف أو في صفحة كتاب 10 مثلا، كتاب مكون من 10 صفحات. هذا سوف يكون الغلاف. سوف ندرج الشعار هنا في الركن الأعلى اليمين، ثم في باقي الصفحات يمكن أن ندرجه في أي مكان، ونحتفظ دائما بالعلامة المائية داخل الصفحة. إذا بعد التعليم عليه والتموضع في المكان المناسب نعلم عليه حتى تظهر هذه الأركان الأربعة، ونذهب إلى الشفافية وننقص مثلا إلى 24 أو 25 مثلا أو 30، يمكن أن تكون حتى 30 حسب اللون، حسب الألوان المدرجة في هذا الشعار. وبعد أن ننتهي من الشفافية نذهب إلى نعلم عليه دائما ونذهب إلى القفل لكي نقفله. لماذا نقفله؟ لكي لا يتأثر عند تحريك أو إدراج أي عنصر من تصميمنا هنا في الورقة، لكي لا يؤثر عليه. ثم بعد نذهب مثلا إلى إدراج عنوان، مثلا هذا العنوان، عنوان الكتاب سوف يكون بهذه الطريقة، وندرجه فوق العلامة المائية. كما لاحظتم سوف لا نتأثر. إذا هذا هو سوف يكون هو العنوان بهذا الشكل. يمكن التعديل عليه فك تفكيك العناصر هكذا، الضغط التعليم عليه وتفكيك العناصر والتغيير في محتوى هذا التايتل. ثم نذهب بعدها وليكن مثلا سمع وزيد مثلا الكتاب له علاقة بالطبخ، نذهب إلى قسم العناصر وندرج مثلا طبخ، نكتب كلمة دلالية حول الطبخ، ويمكن أن نختار مثلا هذا الطباخ ثم نضيفها هنا، صغيره قليلا، ونذهب لكي نعطي له جمالية. نذهب لاختيار في قسم العناصر نكتب شادو، ثم كما تلاحظون هذا شادو مجاني وهذا مجاني، يمكن أن نختارهم هما الاثنين، ثم نعلم على هذا الكبير، هذا ندرجه أسفل من الطباخ، ثم نعطيه تموضع إلى الخلف. والثاني ندرجه قليلا هكذا ونديره بعض الشيء حتى يأخذ يعني ظل تلك الآنية موجودة بيد الطباخ، ندرجها هنا، ثم نعلم على الكل 3 عناصر الطباخ والشادو 2، ونضغط على تجميع لكي نتحكم في العناصر الثلاثة بضغطة زر واحدة ونضيفها هنا. بعد الانتهاء نذهب إلى قسم العناصر دائما ونكتب هنا بلاب، فقاعة بلاب، نختار أي فقاعة مثلا، ممكن أن تكون هذه، ثم نكبرها بهذه الطريقة ونعطيها اللون. كما ترون الإطار بالأسود، هذا لون الإطار وهذا لون داخل الفقاعة. نعطيه مثلا لون أخضر بهذه الطريقة، نديره قليلا، ثم نذهب إلى التكست، وممكن أن أو نشتغل بنفس الفونت. نذهب إلى تفكيك العناصر ونختار مثلا التايتل الكبير الهيد 1، ونختار نضغط على كابي، ثم نصغره بهذه الطريقة.
وهنا ممكن أن نكتب أي شيء، مثلا السنة أو اسم المؤلف أو أي شيء، ثم نبدل الإضاءة ثم تبديل الألوان. هناك مشكل. ممكن أن نبدل كذلك لون الخلفية هنا إلى الأحمر لكي يعطي جمالية، والعنوان نبدله إلى الأبيض. لكم الخيار حسب ألوانكم علاماتكم التجارية، وبهذا يكون الغلاف قد يكون في هذه اللحظة جاهز. إذا نضغط عليه كابي، ثم نزيل هذه العناصر بأكملها ونذهب إلى العلامة التجارية ونضغط على تفكيك أو فك يسمى بالقفل، ثم نعطيه موضوع الوضع، نعطيه مثلا إلى الوسط. عندما نضغط عليه إلى الوسط ننقص من شفافيته قليلا. هذه المرة سوف ننقص إلى 10 مثلا، إلى نكتب 10 ها هنا. وهنا ممكن أن نكتب محتوى الكتاب أو ننسخ من هذه النسخة. مثلا قلنا 10 صفحات، ممكن أن ننسخ إلى 10، 3 4 5 6 7 8 9 10. ثم نبدأ في كتابة المحتوى بعد أن نجري القفل، ثم نذهب إلى كتابة المحتوى مثلا، وليكن أي خط مثلا. هذا الخط ندرجه، نفك العناصر، ثم هذا سوف يكون هو العنوان، وهذا سوف نمسحه وهذا نمسحه. ثم هنا نعلم عليه ونضغط منه، ننسخ منه عدة نسخ. سوف يكون مثلا كتابنا بهذه الطريقة. نعلم عليه في الأركان ونعطيه توسيط بهذه الطريقة. وممكن أن ندرجها هنا أرقام الصفحات، نختار أي ترقيم مثلا ويكون هذا الترقيم، نضغط على عرض الكل منه لكي يظهر لنا جميع. اللي لم يكن لديه عرض الكل نضغط على بعد الفلتر على قسم المجاني، تطبيق الفلاتر. ممكن أن نرى إمكان هذا في عرض المزيد، نضغط عليه ذلك، ثم نختار رقم 1 أو رقم 1 هو الأول، نضغط عليه هكذا ونصغره قليلا لكي يتوضع في مكان مناسب. نضغط عليه نعلمه وننسخ كابي منه، ونذهب إلى الصفحة الموالية الثانية ونترك هكذا، نعلمه وسوف يظهر في المكان المناسب. ثم نضغط على رقم 2 بعد التكبير. كما تلاحظ العلامة المائية تظهر الآن عند التكبير، تظهر بشكل ظاهر. ثم ندرج هذه هنا، نزيل هذه ونضيفها هكذا في السنتر، هكذا ذلك إلى أن ننتهي جميع الصفحات. إذا كانت هذه حلقة اليوم، نتمنى أن تروقكم. نزول عن طلب بعض المشاركين حول طريقة إدراج العلامة المائية داخل المنشورات أو سير ذاتية أو أغلفة الكتب أو صفحات الكتب. أتمنى أن تروقكم هذه الحلقة، على أمل اللقاء بكم في حلقة قادمة إن شاء الله مفيدة. كالعادة لا تنسوا دعم القناة من فضلكم، لا تنسوا دعم القناة لكي يستفيد جميع إخواننا العرب. لا تنسوا الضغط على زر لايك وكتابة تعليق محفز. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.